رصاص خرطوش راهم يضربوا به. هذا اللي عملوا به. اخوتي راهم يقولوا عليكم بلي نتوما اللي راكم ديروا العنف، نتوما اللي راكم ديروا. ما درنا لي ما درنا لي عرف ني والو، خرجنا للطريق اختي، ما رفدنا لا حجره لا والو، ضربونا. روحي كاميرا. دخلونا للديار. اسكت اسكت، خلينا نهضر. غير شوية غير شوية. اصبر اصبر، ما تقدر توري لها، اصبر. مدام دخلونا للديار، كسروا لنا الحرمة تاعنا، ça va. En plus de ça، طفل صغير في عمره 12 سنة هو مرمي في الكوما بهديه. امبارح صوراتو هذه. معليش زيدوا نعاودوها، وحنا ماناش حابسين حتى نرحلوا، يا نموتوا يا نرحلوا. Une fois pour toutes يحبوا يجيبوا les paras رانا prêts. ودوكا كيف؟ يعطيك الصحة اختي. الحل الوحيد، الحل الوحيد. لا ما تبينش وجهك. شوفي كرتاش واش يدير. شوفي مدام. غطي وجهك، غطي، صوري له لحمه، صوري صوري له. شفتيها؟ شفتيها هذه واحدة. شوفي شوفي صوري له انا، شوفي. وجوهكم وجوهكم جماعة. شوفي كرتوش ايش يدير. هذا خرطوش. هذا كرتوش وش يدير؟ جماعة قالوا لي اللي يروح للمستشفى باش يتعالج. اللي يروح اختي. شوفي صوري له لحمه، صوري. اختي اللي يروح للسبيطار يدوه، عباك نحبسو، اصبر اسكت. عباك نحبسو. كي يجي الوالي تاع Alger هنايا، راك تسمعي؟ راك تسمعي اختي؟ ريح هكاك، ريح. كي يجي الوالي تاع Alger هنايا، هذا اللي جابوه جديد. اليوم قرينا في الشروق قال لك هذا وين لحقنا ال dossier، ال dossier تاع صحاب البلاد عندهم عامين من اللي جاو. هكذا هكذا مدام، اليوم وين لحقوا ال dossier تاعنا، ماذا به يجي لينا لهنا، sinon ما نحبسوش. هذا هو مطلبكم انه يجي ليكم. يجي ماشي يجي يهضر معانا. قال ما كاينش الراحة، ما يجيش يهضر معانا. اسكت اسكت اسكت، ما يجيش يهضر معانا باش يكالمينا، يعطينا la date كيفاش نروح، يجيب لنا les arrêtés معاه، sinon ماناش حابسين. شحال من العائلة انتم هنا؟ شحال؟ كاين بزاف. كاين شحال من العائلة؟ كاين العائلة تاع الرحلة اللي يحوسوا على الرحلة. معاهم الاخ. كيف complet حد ديال البركة complet. 200 عائلة باش نعرفوا برك شحال من العائلة. 200 عائلة واش راك تهضر؟ كاين 1500 عائلة. رانا نرقدوا ب l'équipe خويا، هكذا رانا نرقدوا ب l'équipe هكذا. حنا مدام حنا ما ديناش الاستقلال، مازلنا مستعمرين. حبوا ندوروا حاجة واحدة اخرى، ندوروا حاجة واحدة. اليوم انا على السكنة capable غدوه عباك يولي demande واحد اخر، طويلهم كبيرة بزاف. ولاكم تهدوا بالتصعيد. تكثر مازال مازال ما شافوا هذا ال début، انا نشوف فيه برك. ربي ينصركم ان شاء الله يا شباب، ربي ان شاء الله. ان شاء الله.